السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قلت اصور لكم فلوج كده للغرفه اللي انا خدتها. احنا في فندق اكوا مارينا في راس البر. كان في ناس بعتت لي قالت لي صوري الغرفه وقولي لنا الاسعار. هي الغرفه 3 سراير. التليفون ده بتاع الريسبشن لو انت عايزه اي حاجه منهم. خلاص، وفي تلفزيون. هما 3 سراير الغرفه دي. اسمها تريبل 3 سراير. خلاص، تعالوا بقى معايا. الباب ده انا واخده دور ارضي، فالباب ده بيطلع على الريسبشن بره. ماشي، في تلاجة وده شكل الحوض. حاجه بسيطه يعني. بصي، ده البوتاجاز وانبوبه. والمطبخ هنا. المطبخ في اطباق يعني لو انت هتيجي ما تجيبيش معاكي اطباق ولا معالق ولا حلل ولا تجيبي اي حاجه، الا اذا كنت بقى زي حالتي يعني موسوسه شويتين. هاتي اللي انت عايزاه كله وانت جايه احسن. خلاص، تعالي اوريكم التويلت. هي طبعا في ست هنا عامله. ده الحوض كده والدش ده. في سخان طبعا عشان في فنادق كتير ما فيهاش سخانات. وايه دي الحمام. في حنفيه ارضي. ده كده شكله. خلاص، ادي برضو الاوضه اهي. احلى حاجه هنا يعني شفتها حكايه السبوتات والكشافات دي. خصوصا لو انتي معاكي اطفال ولا حاجه. السبوتات دي شكلها حلو قوي. بتشغليها بالليل كده بتدي اضاءه حلوه. يبقى حاجه زي سهاري كده عشان ما تناموش في ضلمه كحل. ادي سرير التاني التالت. هي اول ما بتيجي الست بتنظف الارض، بتستنيها نظيفه وبعد ما بتمشي يقولك ما تعمليش حاجه، احنا هنخش ننضفها يعني. بس انا يعني ايه عدلت السراير كده والحاجه، قلت مؤقتا لحد لما هما يجوا ينضفوها. هي دور ارضي وده شباك. هي قدامها فنادق كتير اوي. نسيت برضو اقول لكم كمان ان هي لما بتستلميها بيبقى فيها مروحه سقف. ماشي، والمروحه الستاند دي كده. وانتي خارجه كل يوم الصبح بتسلمي المفتاح في الريسبشن، وبعد كده يعني وانتي راجعه بتستلميه. خلاص، طلعنا بقى كده من الاوضه. ده اللي موجود. الكراسي دي كده. وقدامك فندق برضو اهوت. وده فندق وده فندق برضو وده فندق برضو. كلها فنادق. البلكونه بقى اهيت. الترابيزه دي للاكل والكراسي دي. واحلى حاجه عندهم هنا موضوع المنشر دوت. عشان ايه؟ الغسيل بدل ما تحطيه على السور او تبقي محتاره تعملي ايه. ماشي. ودي الايه السلم. وده كده الشباك ده بتاع الريسبشن. نروح بقى نديهم المفتاح وايه عشان احنا نازلين. وبعد ما نديهم المفتاح كده صور لكم الريسبشن من جوه، واصور لكم كمان الفندق من بره شكله عامل ازاي. خليكم معايا.
بصوا ده كده الفندق. انا كنت واخده الدور الارضي بس ورا. ده كده من بره. ادي اليافطه بتاعته اكوا مارينا. اهو كده تخشوا. تمام. تعالوا بقى معايا كده واحنا طالعين ونسلم المفتاح. هحاول اصور لكم بس يعني لو سمحوا ان احنا نصور. بصوا احنا دخلنا كده. بصوا على الشمال هنا في انتريه وادي الريسبشن. ده برضو قطعة كمان من الريسبشن، ولا يقل أهمية أو قيمة عن اللي احنا بنشوفه بره، مثلا في شرم الشيخ، الغردقة، الحاجات دي. انا بوطي صوتي بس عشان في نزلاء مفيش داعي نعمل ازعاج. بصوا هنا هنا ممكن تقعدوا برضو لو انتوا مش عايزين تقعدوا في الغرف وعايزين تقعدوا هنا ممكن تقعدوا. تمام. هنا الباب ده بيدخل على الغرف وبيطلع على الدور التاني. وادي السفرة، لو اي حد عايز يقعد هنا ممكن يقعد هنا عادي. تمام. المكان بجد يعني محترم، الناس محترمة، وبرشح يعني اي حد جاي راس البر يا ريت يجي يتعامل معاهم. هنا دي الغرفة رقم 5 دي اللي انا خدتها ونزلت فيها، اللي قلتلكوا عليها 3 سراير وده الباب اللي هو كان وريته لكم من جوه. خلاص. ده السلم بقى اللي بيطلع على الغرف. المكان نظيف وفي حد بيجي ينظف الغرفة دايما وباستمرار، وفي دي ورقة التعليمات دايما. هما مهتمين بالتنظيف والنظافة. اتمنى انه يعجبكم وتشرفوهم بقى. انا ما مش بعملهم دعاية لسبب او كده، انا بعملهم دعاية لان انا قضيت 5 ايام هنا. المكان حلو ونظيف والمعاملة كلها ذوق بصراحة، وبيوعدوا وبيوفوا. يلا انا كده بقى وعدتكم وصورت الفندق، ويا رب الفيديو يكون عجبكم، واستنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.